انتوا عارفين انا لابسه ازرق ليه؟ عشان خايفه حسام ابو علي يتحسد. الله اكبر، كل اعوذ برب الفلق. ايه الحلويات دي؟ طبعا هو مان اوف ذا ماتش. هو مش مان اوف ذا ماتش، مين اللي هياخد مان اوف ذا ماتش؟ الله اكبر. حته الكنافه دي جاب الجول الاول، كان السبب في ضربه الجزاء. قال لك ما تتقفلش كده، ده انا بموت في البلاس 90 وانا في النادي اللي ما بيحبش يجيب اجوال غير في البلاس 90 من فاول وحركات وتكات وحته جول. ده حلويات. تفتكروا هنسكت على كده؟ ابسولوتلي نوت. عمر كمال يا دوبك بقاله 30 سنه مش عايش يا حبيب قلبي في الفرق اللي كان فيها، خد فرصته في النادي الاهلي. قال لك اقفلها باسيست لعمر كمال عشان يجيب الجول ونقفلها بالاربعه، والاهلي بيبلط سيراميكا كيلوباترا باربع اهداف مقابل هدف. ويا ريت بقى نهدى شويه على ضربه الجزاء لان هي ضربه جزاء. لوك كتير مش عاوزين. طبعا العبقري مارسيل كولر يعادل رقم مانويل جوزيه في 17 مباراه فوز. احنا عمالين نعمل ارقام واحصائيات وحلويات وحاجات كده. الله اكبر يا جماعه، بجد احنا بنطالب النادي الاهلي، مجلس اداره النادي الاهلي، ان هم يرتدوا التيشيرت الازرق خوفا من الحسد. النهارده امام كان بيلعب وينج، ناس كتيره استغربت، ولكن هو ده المركز اللي كان بيلعب فيه امام ايام ما كان في الحرس وفي المحله. ولكن امام ايه، حط ضربه الجزاء، ثقه بقى ومهاره يعني. الله اكبر. وقال لك انا مش شايف فيكم حد، مش شايف حد خالص. المباراه القادمه للنادي الاهلي مع البنك الاهلي يوم الخميس القادم الساعه 9 مساء. كل التوفيق للنادي الاهلي، وان شاء الله انا متفائله والله يا حبايب قلبي. دوري نايل اهلاوي.